هنتعلم في الفيديو ده 7 طرق وأساليب مختلفة للتظليل. هنبدأ بأسلوب التظليل التناغمي، وبعدين أسلوب التظليل بالدمج، وأسلوب تقديم التظليل، وهنتعلم أسلوب التظليل بالخطوط العشوائية، وأسلوب التظليل الخطي والخط المتقاطع، وفي النهاية هنتعلم أسلوب التظليل بالتنقيط. أهلا بكم في وفيق طه استوديو. هنطبق أساليب التظليل ال7 على مجسم الكرة، وده طبعا بيعتبر من أهم الأشكال الرئيسية للتدريب على أساليب التظليل. هنبدأ أولا أسلوب التظليل التناغمي، وده بيعتبر من أهم أساليب التظليل وأكثرها شيوعا واستخداما في عملية الرسم، واللي المفروض المبتدئين يدربوا نفسهم باستمرار على الأسلوب ده. في البداية بنعمل طبقة تظليل خفيفة جدا على المجسم اللي معانا أو على الشكل اللي معانا، وبعد ما نوزع طبقة من الرصاص الفاتح جدا، نبتدي بعدين نحدد المناطق الغامقة الموجود فيها الظل، بس طبعا ما نبدأش نغمق مرة واحدة، وإنما نبدأ تدريجي من الفاتح ثم الأغمق والأغمق والأغمق لحد ما نوصل للدرجة اللي احنا عاوزينها. والطريقة دي طبعا بنطبقها في كل الأساليب اللي معانا، وبنطبقها في كل اللوحات اللي بنرسمها، وهو إن احنا نبدأ الأول بالفاتح ونبتدي نغمق لحد ما نوصل للمستوى اللي احنا عاوزينه. ونبتدي نغمق بحيث ان الكرة اللي عندنا تبدأ تظهر مجسمة اكتر. هنبدأ نظلل الظل المنعكس على الارض باستخدام طبقة فاتحة، ونبتدي نغمق شوية لحد ما نوصل للمستوى المطلوب. وبكده نكون اتعرفنا على أسلوب التظليل التناغمي، ومعانا بعض الأمثلة للوحات منفذة بنفس الأسلوب. الأسلوب الثاني معانا هو أسلوب التظليل بالدمج، وهنبدأ مع بعض بعمل طبقة فاتحة جدا بالقلم الرصاص، وبقلم الدمج نبتدي ندمج الخطوط بحيث ان احنا نحولها لمساحات ناعمة من غير تفاصيل خالص. وبعدين نبتدي نعمل طبقة أغمق شوية نحدد فيها الأجزاء الغامقة، وندمج الخطوط بقلم الدمج. وميزة الأسلوب ده إن الأشكال بتاعتنا أو اللوحات بتكون لها مظهر سطحي ناعم جدا، على عكس أسلوب التظليل التناغمي اللي بنعتمد فيه على ملمس الورقة. نبتدي نغمق أكتر ونأكد على المناطق الأغمق، وما بين كل طبقة وطبقة بنستخدم قلم الدمج بحيث ان احنا ندوب التفاصيل وننتقل بعدين لشكل الظل بنفس الطريقة، طبقة فاتحة
من الرصاص، وبقلم الدمج نبتدي نخفي التفاصيل بحيث انها تكون معانا مساحة مظللة وناعمة، ونغمق بطبقة كمان من الرصاص، ونستخدم قلم الدمج لدمج التفاصيل. وبكده نكون اتعرفنا على اسلوب التظليل بالدمج، واللي بيعتبر من اكثر اساليب التظليل شيوعا ايضا، ومعانا بعض الامثلة للوحات منفذة بنفس الاسلوب. الاسلوب الثالث معانا هو اسلوب تقديم التظليل، وهنبدأ مع بعض بعمل طبقة من الرصاص واللي بتتخطى حدود الخط الخارجي للعنصر بتاعنا. وبنعتمد هنا بشكل أساسي على أستيكة الفحم في تفتيح المناطق المضيئة، ونبتدي نغمق في المناطق الظلية أو المناطق الغامقة الموجودة في العنصر بتاعنا. ونأكد كمان على الجزء الغامق، ونأكد على الظل الساقط على الأرضية. وزي ما انتم ملاحظين اسلوب تقديم التظليل يعتبر جمع ما بين اسلوبي التظليل التناغمي واسلوب التظليل بالدمج. ونبتدي نغمق في الخلفية بحيث ان احنا نأكد على الاجزاء المضيئة للعنصر بتاعنا. وبكده نكون اتعرفنا على اسلوب تقديم التظليل، ومعانا بعض اللوحات المنفذة بنفس الاسلوب. واسلوب التظليل الرابع معانا هو التظليل بالخطوط العشوائية، وبنبتدي مع بعض على نفس شكل الكرة بعمل خطوط عشوائية بقلم فاتح، ممكن مثلا HB أو H، ونوزع مجموعة من الخطوط العشوائية على جميع أجزاء الكرة. وبقلم أغمق شوية نبتدي نأكد على المناطق الغامقة، ونبتدي نوزع الخطوط بناء على توزيع الظل والنور على الكرة.
ونأكد أكتر على المناطق الغامقة بحيث إن احنا نجسم شكل الكرة أكتر. وبنفس الأسلوب هنبدأ نظلل ظل الكرة الساقط على الأرض بدرجة فاتحة، وبعدين نغمق أكتر لحد ما نوصل للمستوى المطلوب. ونحاول واحنا بنغمق ما نخليش خطوط حادة ما بين المناطق المضيئة والأجزاء الغامقة، بحيث ان الانتقال من الضوء للظل يكون بانسيابية واستمرارية. وبكده نكون اتعرفنا على أسلوب التظليل بالخطوط العشوائية، ومعانا بعض الأمثلة للوحات منفذة بنفس الأسلوب. الأسلوب الخامس معانا هو أسلوب التظليل الخطي، وهنبدأ مع بعض نطبقه على شكل الكرة. ودايما بنبدأ في جميع أساليب التظليل بدرجات رصاص فاتحة، بحيث ان احنا نوزع مناطق الإضاءة ومناطق الظل، وبعدين نأكد عليها بدرجات أغمق لحد ما نوصل للدرجة المطلوبة. وبنغمق أكتر عن طريق تجاور الخطوط وتلاحمها مع بعض أكتر، وبننوع في تخانات الخطوط بحيث ان الخط الرفيع بيظهر فاتح، والخطوط السميكة بتظهر أغمق. وبنلاحظ ان الخطوط بتسير في اتجاه واحد، وبنوزع الغامق والفاتح او الظل والنور بناء على توزيع الإضاءة الموجودة في شكل المجسم. وبنفس الطريقة هنطبقها على الظل الساقط على الأرض، وهنلاحظ ان الخطوط أقرب إلى شكل الخط الخارجي، ونكثف الخطوط في المناطق الأغمق لحد ما نوصل للمستوى المطلوب. وبكده نكون اتعرفنا على أسلوب التظليل الخطي، ومعانا بعض الأمثلة لأعمال منفذة بنفس الأسلوب. الأسلوب السادس معانا هو أسلوب التظليل الخطي المتقاطع، واللي هنبتدي ننفذه مع بعض على شكل الكرة.
هنوزع الخطوط الفتحة الأول بنفس أسلوب التظليل الخطي، لكن الخطوط هنا هتكون متداخلة مع بعض على عكس الأسلوب الخطي اللي بيكون فيه الخطوط أقرب إلى التوازي. وهنبدأ نوزع الخطوط حسب توزيع الإضاءة على مجسم الكرة، بمعنى إن المناطق الفاتحة هيكون تكثيف الخطوط أقل من المناطق الأغمق، واللي هيكون تكثيف الخطوط فيها أكتر وأغمق. وهنبتدي نأكد أكتر على المناطق الأغمق بحيث إن الكرة عندنا تظهر بشكل مجسم أكتر. وبنفس الأسلوب هنطبقه على ظل الكرة الساقط على الأرض. وبكده نكون اتعرفنا على أسلوب التظليل الخطي المتقاطع، ومعانا بعض الأمثلة لأعمال منفذة بنفس الأسلوب. الأسلوب السابع والأخير معانا هو أسلوب التظليل بالتنقيط، واللي بيعتبر من أسهل أنواع التظليل لأن نسبة الأخطاء فيه بتكون أقل من أنواع التظليل الأخرى، بينما يعتبر أصعبها في نفس الوقت، وده لأنه بيستهلك مجهود ووقت من الفنان على عكس أنواع التظليل السابقة. وهنبدأ ننفذه مع بعض على شكل الكرة، وهنبدأ نوزع مجموعة من النقاط بشكل عشوائي على سطح العنصر. وبعدين هنبدأ نحدد المناطق الغامقة ونأكد على كثافة النقاط فيها. بيحتاج أسلوب التظليل بالتنقيط وقت ومجهود أكتر من أنواع التظليل السابقة. ونبدأ نأكد على كثافة النقاط في المناطق الغامقة لحد ما نوصل للمستوى المطلوب. وبنفس الأسلوب نطبقه على ظل الكرة
الساقط على الأرض. وبكده نكون اتعرفنا على أسلوب التظليل بالتنقيط، ومعانا أمثلة لبعض الأعمال المنفذة بنفس الأسلوب. وبكده نكون اتعرفنا على 7 طرق وأساليب مختلفة للتظليل، وكل أسلوب ليه مظهر جمالي خاص بيه. بعض المبتدئين بيعتمد على استخدام أقلام الدمج في عملية التظليل، لكن في النهاية أنصحهم بإتقان أسلوب التظليل التناغمي والاعتماد على أقلام الرصاص بدرجاتها المختلفة فقط. وبعد إتقان أسلوب التظليل التناغمي يقدر يستخدم أدوات الدمج المختلفة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.